أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حنان يا منان والله خير الرازقين يا بعيد يا قريب والله خير الرازقين يا مبدئ يا معيد والله خير الرازقين يا جبار يا متكبر والله خير الرازقين يا عزيز يا كريم والله خير الرازقين يا وهاب يا رزاق والله خير الرازقين يا قادر يا مقتدر والله خير الرازقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيد لأولين وآخرين وآيات منك يا حنان يا منان والله خير الرازقين يا بعيد يا قريب والله خير الرازقين يا مبدئ يا معيد والله خير الرازقين يا جبار يا متكبر والله خير الرازقين يا عزيز يا كريم والله خير الرازقين يا وهاب يا رزاق والله خير الرازقين يا قادر يا مقتدر والله خير الرازقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيد لأولين وآخرين وآيات منك يا حنان يا منان والله خير الرازقين يا بعيد يا قريب والله خير الرازقين يا مبدئ يا معيد والله خير الرازقين يا جبار يا متكبر والله خير الرازقين يا عزيز يا كريم والله خير الرازقين يا وهاب
वहाब या रज़्ज़ाक़ वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। या कादिरु या मुक़्तदिरु वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा रब्बना अंजिल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदिल लिअव्वलीना व आखिरीना व आयातम मिनका